صاروا هسه هم قاعدين بالبيت ينزلون بس فيديو الى فيديوهين يوميا، يسوون الاف شهريا، يدخل لهم دخل كامل يعيشهم مرتاحين بدون ما يكونون تحت سيطرة اي مدير او اي owner لاي business كان. هذا ال business هو عبارة عن شلون انت تجين تفتحين، خلينا نقول، coffee shop. ال coffee shop هذا لازم انت تدفعين عليه للديكورات، لازم تسويه وتجهزيه على مود تفتحيه. فانت من تجين تشتركين ك distributor لل Feel Great على مود تجيبين منتج ال Feel Great، لازم تشترين 10 باكجات VIP يسموها. ال10 باكجات هاي هي سعر الجمله. انت راح تاخذيهم وراح تحطيهم يمك وتبدين تسوقين عليهم اونلاين وتبيعيهم للعالم، سواء انت توصلي لهم اياه، سواء انت تشحني لهم اياه. وانت قاعدة بالبيت الناس راح تصير تطلب منك انها تشتري المنتج ال Feel Great من عندك بس اونلاين. يعني انت غير ال products هذول ال10 باكجات اللي عندك اياهم اللي راح تبيعيهم وتربحين من عندهم فلوس وتربحين شهره همين، انت راح تدزين ال link مالتك للعالم، تشتري العالم من هذا ال link وانت يدخل لك ربح. غير هيجي انت تتاجرين بشي حلال وشي مال بي بركه، لانه ال Feel Great هو عبارة عن منتج اعشاب، يعني مفيد صحيا، حتى مفيد للناس اللي عندها جرثومة المعده. ال Feel Great اكتشفوه بالاونه الاخيرة انه يفيد الناس اللي عندها بكتيريا بالمعده، جرثومة المعدة اللي يقعدون سنين يتعالجون من عندها وما تروح عندهم. ال Feel Great يعالجها بس شوية شوية بكميات بسيطه، لانه المعدة بيها بكتيريا جدا سيئة، فاحنا نريد نصنع بكتيريا نافعة تحارب هالبكتيريا الضارة الموجودة بالمعدة. ال Feel Great هو منتج مفيد قبل ما يكون منتج نربح من عنده فلوس او نفتح بيه business. فلا تجين تقولي لي ما اقدر اشتري 10 باكجات، خاف ما ابيعهم. اكو deal يقول بعد 3 اشهر او 4 اشهر اذا ما بعتي المنتجات تقدرين ترجعيهم، بس راح تخسرين ال tax وراح تخسرين ال shipping. اي business بالعالم اذا تريدين تفتحيه وتربحين من عنده لازم تدفعين عليه فلوس. ماكو شيء for free، ماكو شيء نجربه for free ونريد بس نربح من عنده. لازم اكو ربح واكو خساره. بس انا دائما شو اقول؟ اللهم لا خساره. انا دائما افكر بالاشياء الايجابية. من دخلت هذا ال business ما توقعت انه اني راح انجح بيه، لانه اكو هواية ناس تبيعه بالذات بميشيغان، بس الحمد لله رب العالمين، ربنا هو اللي يقسم الارزاق مو احنا. احنا نسعى ونعوف الباقي على ربنا. فاذا انت او انت شايفين نفسكم انه انتم تصيرون distributor بمبلغ كلش بسيط وتجتهدون، واني عندي team كامل يدربكم ويخليكم تفهمون شنو يعني ال social media وشلون تسوقون لنفسكم وشلون تبيعون ال Feel Great، تواصلوا وياي وانا اساعدكم.